شيكو. ايوه عادي. هذا حمد لله زين. لا لا اسمعنا. صوت ما في مشكلة. ما في كده. اسمع لا. هاي ولد زين. أو عديمي الأهلية أو ناقصاء لا يمكن اعتبارهم موافقة صحيحة أساسا. فأغلب القضايا اللي ممكن يدخل فيها النساء والأطفال كلها بسبب إجبارهم أو استغلالهم أو بمعلومات كاذبة. يعني حتى لو وافقوا حتى لو كانوا موافقين ضمنيا هي ممكن توافق فقط لأن أنت هذا طريق اسمه خط صريح. خط صريح. بالنسبة سبيد رود. القضايا اللي تم فيها على الأقل مثل ما قلتي القضايا اللي شفتيها أو على الأقل قرأتي الأحكام اللي فيه. عطينا شوية فكرة عن الأحكام اللي صدرت. في قضايا انتشرت في السوشيال ميديا أساسا، بس ما قادرة أتذكر أنا مدة السجن لأن القاضي في هذيك القضية ترى يحكم عليك بإقامة وأنا يستاهل القانون الجديد سوى أن بعد ما من الدولة وما يقدر يدخلها نهائيا بالمستقبل. هل من أيضا يعني صميم عملكم هل صادفتم أيضا أطفال تم استغلالهم ولا مثل هذه الحوادث ما شفتوها؟ في أطفال تم استغلالهم، راح أقول في أطفال استغلوا جنسيا من قبل أهاليهم. أحتاج شوية تفاصيل عشان أيضا نفهم يعني الحين نحن مجتمعنا يحب يفهم من القصص أساسا ما يفهم من عشان توصل للأصول. يعني في قضية من ناس من جنسية عربية استغلوا بناتهم، واحدة كان عمرها 10 سنوات الثانية عمرها 12 سنة، استغلوهم جنسيا إنه مثلا الكلمة يدعوا فيهم يطلعوا المبالغ من وراهم. الطفلة ما عندها حق تتكلم ولا تشتكي ولا تعالج ولا تاكل أكل صحي بس بغرض الاستغلال الجنسي. كيف قدرتوا توصلوا؟ واحدة منهم قدرت تتبلغ. فأنا دائما أقول